السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. النهاردة حبايب قلبي معانا 2 كيلو ملوخية، أنا قرطفتهم وغسلتهم غسلة محترمة. تمام، عايزين نفرزهم. فطبعا احنا موضوع ان احنا نقعد نخرط الكمية دي كلها لا، هيبقى صعب. فأنا دلوقتي هعملها في الكبة. طبعا أنا أول مرة هجرب الكبة في الملوخية. هنجربها كده وهنشوف هنعمل ايه. تمام، وهنستعمل ايه علشان نحفظ الملوخيه باللون الاخضر بتاعها. تمام، احنا هنستعمل الكبه. خلاص، هناخد كميه كده من الملوخيه. اولا هي الكبه دي 5 لتر. تمام، فبتاخد ايه كميه محترمه يعني. طيب هنحط ايه بقى؟ هنحط ايه؟ بص حبايبي، احنا معانا هنا ده البيكنج باودر. ده بيكنج باودر، هنحط منه معلقه مش كبيره، معلقه مش كبيره. يعني بصوا، شايفين كده. بصوا، دي ميه من الحنفيه، مش ميه سخنه، ميه من الحنفيه. خلاص، مش كتير، يا دوبك كده حاجه بسيطه. تمام، بصوا احنا مش هنضرب ضرب متواصل، لا ضرب متقطع. بصوا كده اهو. عايزين نبص عليها نشوفها وصلت لايه. لسه. ثانيه واحده نظبطها. لازم التكه دي كده. تمام، بصوا يا بنات، هي محتاجه ايه؟ ضربه تاني بس، مش كتير. انا مش عارفه شايفين معايا كويس كده اهي. محتاجه بس ضربه تانية وخلاص. بصوا اهي. تمام، مش محتاجه تاني خلاص اهي كده. هنشيلها في الاكياس، هنعبيها في الاكياس. تمام، انا هعمل الكميه دي كلها وهعبيها في الاكياس وهنحتفظ بيها في الفريزر. طبعا زي ما انتم شايفين ما هياش زي الميه، لا. بصوا، انتوا طبعا لما هتيجوا تستعملوها هتحطوا لها الشوربه، لكن لو حطيتوا شوربه، الشوربه بتسودها على فكره، خلي بالكم الشوربه بتسودها. فحلو قوي ان انتوا تحطوا شويه ميه من الحنفيه. بس ثواني بقى، هرجع لكم تاني بعد ما هفضي ده. ايه يا حبايبي، هنحط بقى كميه تانية. انا مش عايزاكم تخافوا من الكبه تقولوا ان هي هتعصر الملوخيه، لا خالص. هوريها لكم دلوقتي طالعه عامله ازاي. اهم حاجه الضرب يبقى ضرب متقطع، ما يبقاش ضرب مستمر، علشان خاطر ايه؟
ما تتعصرش منكم. تمام. هنحط معلقه، مش معلقه طبعا، احنا قلنا حبه يا دوبك على حرف المعلقه كده. الميه بس نشوف بقى كده علشان خاطر ايه ما نستمرش كده في الضرب وتكون خلصت اتعملت. بصوا هي خلاص كده اهي اهي. لو لقينا ورقه مثلا ما اتعملتش ولا حاجه بنشيلها. تمام. مش مثلا نلاقي ورقه مثلا ما اتعملتش فنستمر في الضرب بتاع، لا كده هتتهري مننا وهتتعصر. احنا مش عايزين الكلام ده. بصوا اهي، شايفينها عامله ازاي اهي. هنعمل بقيه الكميه. هعمل بقيه الكميه. خلاص هي كده خلاص يا دوبك اللي معايا اهو. بصوا انا عملتهم على 3 مرات لان انا الكبه عندي كبيره، ف يعني ما بتاخدش حبه صغيرين، بتاخد كميه يعني. تمام. هنحط شويه الباقيين يعني. بصوا هو الكيس احنا استعملنا الكيس في ال2 كيلو ملوخيه. خلاص نحط بقى شويه ميه صغيرين. ثواني بس نلم ايه اللي في الجناب علشان خاطر ايه. شايفين يعني؟ مش عارفه الاضاءه حلوه ولا مش باينه اهي. بصوا بقى يا حبايبي، انتوا طبعا كل واحد بيحط على حسب الاكله بتاعته. تمام. يعني كل واحد بيشوف هو بياخد قد ايه. اهو كيس اهو.
يعني انا بالنسبه لي ده حلو جدا، مش هستعمل اكتر من ده. تمام. اهو هيفضل معاكم الكيس اخضر لغايه اخر كيس هتستعمله. تمام. فانتهزوا فرصه ان الملوخيه اليومين دول رخيصه، انا جايبه كيلو ب5 جنيه. انتهزوا فرصه ان الملوخيه رخيصه وهاتوا وخزنوا. تمام. انتوا عشان تجيبوا دلوقتي كيس من بره، معرفش بسمه دي بتتباع بكام دلوقتي. تمام يا حبايبي. يلا جربوه كده الطريقه دي. البيكنج باودر ما تخافوش منها، بتخلي الملوخيه خضراء لغايه اخر وقت. تمام. فان شاء الله اللي هيجرب الطريقه دي هتعجبه. تمام. وهيعتمدها على طول في التفريز بتاعه. ماشي حبايبي. يلا اللي يعجبه بقى الفيديو ما ينساش يشترك عندي في القناه ينورني. شكرا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.